السلام عليكم. متابع بلبل طور بغداد شعب الجمعيات. رشاد هسه عزلته، حنجرة كله ثقيلة مو خليف. ما شاء الله اسمع الثقل بصف الله شاد وما ينسمع. السعر 35,000. فحل خشن ومرتب.